نقلها هذا حبه ما تسويه. تدلل. والشغله تغثني تركض لها. نسامح غير تفهم رايد نعيش، لا هي تحسب نضعف لها. من عفت الكرامة غير عشاق مو معناتها تريد ارضخ لها. وفلسفتي تعرفها، الشغلة اللي تطيح او داخذها لا ما باوع لها. ايش دعوة عليك قوي. سولف لي بصدمتي اللي خلت الروح ما عندها ثقة لو تحلف لها. انسد باب الامل من هسه قلها، والتوجعني عجبك اصبر لها. اعترف مشكلتي هاي الفترة الفراق، بس حسبة وقت واتعود لها.